انا شاعر واريد اكتب شعر شعبي بلهيتي ولهية اجدادي وهلي وربعي. انا اهلي ببلخصيب احسن ولاية، اهل هيواد بيهم عادة وفاية، كل قيعانها مخضرة ونخل بيها، وبيها شطوط ونهورة وسواقيها. شقد نهورة من الشاخة وسواقي، للبشاتك تجيب الماي وتساقي. كلش طيب بي منزح وبي عدة، وكل يريد بي أردبة وبي سدة. نعمر بيس ودقة ما هو تيارة، والدهدار ابوي يعرف دركاله، وبالفروند ابوي اليردة يصعدها، لو عيطة يدليها ويفردها، ولو كض الدلو فريوان بالمشروب، ما لحق اروس والسكار يذوب. وبالثمرة النفاوة ويولا باليوخان، يطوشون الحشف الفروخ والنسوان. يصير جباس كل نصفية من تشيل، وما ناكل البرحي من يصير حويل. نطبخ بالتقارب ريم والشبشاب، نزهبل الشتا من يبقى بس الخصاب. شتانا شقد حلو بالموقد الوقدة، ويا الصريفة يحذي القعدة. ما نبني حير عيشتنا بصرايف، أرواح منها بالبنيان ما شايف. بكل شيفة نحط حدية ونبلقينهين، والخصوص بهطر وبنود نحكمهين. نصيد على الفلق وميار يبرة كبار، مال فحولة ونشدها بحبل كمبار، ونغطيها بباري وتلط شويهين، ونفرشها ببلول رواق من الزين. ومدى نحط لبوي وهمي للطليان، خوبك ما يظل قاعد على الحصران. ولو حطت قدا أمي حلو قداها، كنا بنيمشى وسفيحة فوقاها، كرات وفيل ورشاد والريحان، وبادية اللبن والزبد والريان. بهاي العيشة كلش كنا متونسين، ما نعرف القش ولا نعرف الشين. ما بينا دقش لا يور وعيارة، بصف الطوفة نمشي وكل ما نذكاره. نعوشيان للصنقر لقم قيرة، إيران وأهل إهنا فرد ديرة. كده هذا الوقت وسليمة طمته، نخلي اليار يقفل نص بالبتة، نخلي اليار يقفل نص بالبتة.